بغيتي ولدك يحن فيك، بغيتي راجلك يحن فيك، بغيتي خوتك يحنوا فيك، بغيتي كاع اللي في الدار يحنوا فيك، تولي انت هي top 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 ديال ال top، تولي انت هي مولات الري ومولات الشوار. انا جبت لك اليوم الوصفة القنبلة اللي تقدري ديريها واعرة، وصفه غادي تخليك في القمه، غادي تخلي كاع اللي في الدار كلمتك هي اللي كاينه عنده، يعني شاوروا فلانه وقولوا لفلانه. وانت يا لاله قالت لي اعطيني، الله يعطيك الصحة، اعطيني شي وصفه لولدي ما كيحنش فيا، الله يهديه يا ربي. ديري لي هاد الوصفة لاله وشوفي كيفاش غيحن فيك. انا غنعطيك جوج الوصفات، ماشي غادي نعطيك غير وصفه وحده. الوصفة الاولى اللي غادي نعطيك انت هي اللي خصيصا ديريها لولدك، غتجيبي نص لتر حليب وتكوني غاسله، تكوني مغاسله في الدوش ومطرفه حالتك. غتشدي داك نص لتر حليب غتغسلي به رجليك اليمنية بشي بانيو، وغتغسلي به يديك اليمنية هي حديت الكعبة، وغتغسلي به بزولتك اليمنية، وغتغسلي به وجهك النص اليمني. وداك الحليب تعطيه لولدك يشربو، ديري ليه في عصير ولا فاش ما درتيه ليه وعطية ليه، المهم ما ديريش ليه في القهوة. والوصفه الثانية انتي ديريهم ليه بجوج هادو اللي قلت لك. غادي تشدي واحد شوية ديال زيت العود وغديريه في فمك، غديري الجغمه الاولى في فمك وغادي تخويها في شي طبيصيل. ومنين تكوني دايرها في فمك الجغمه الاولى غادي تقولي الناس تقول لك زيت العود وانا نقول لك سقام السعود، فلان ولد فلانه بغيتو في ايدي خاتم وقدامي خادم. غتقولي سميت ولدك وسميتك انت، يعني سميت امو. غديري الجغمه الاولى غتخويها في الطبسيل، وغديري ثاني الجغمه الثانية غتقولي نفس القراية. نعاودها لك، الناس تقول لك زيت العود وانا نقول لك سقام السعود، بغيت فلان ولد فلانه في ايدي خاتم وقدامي خادم. الا كانوا الناس بزاف تقولي فلان ولد فلانه وفلانه بنت فلانه وفلانه بنت كاع دوك اللي معاك في الدار، كان هي واحد قولي سميتو، بغيتهم في ايدي خاتم وقدامي خادم. وكتشدي ديك الزيت، ديري 3 الجغمات تديري فيهم هاد القراية، وكتشدي هذيك الزيت كدهني بها كسكسو، كدهني بها كسكسو وكتعطيهم ياكلوا كاع اللي في الدار، دهني بها كسكسو وعطي لولدك ياكلوا. انا عطيتك جوج الوصفات باش الا ما جاتك هادي ديري هادي، راه بحال بحال، ولكن هادي تاع زيت العود خطيرة خطيرة ديال بصح. ديروها البنات وما تنسونيش من حركة explore وشرح مثل الوالدين.